ازيكم؟ هنعمل مع بعض النهاردة التورتة بكل تفاصيلها. هنعملها من الألف للياء، والتورتة النهاردة اللي هنعملها زي المحلات بالظبط. هنقسم الفيديو على 2 عشان خاطر الفيديو كان معايا طويل. فالفيديو الأولاني الجزء ده هعمل لكم فيه الكيكة الأسفنجية وازاي نعملها بمكونات بسيطة زي ما انتوا شايفين ومن غير أي تعقيد في الخطوات. ده ميكس سبونج أنا بجيبه جاهز. بحتاج لصينية 32 مقاس 32 كيلو إلا ربع. ده هحتاج له 9 بيضات وكوباية إلا ربع مية. النص كيلو من الاسبونج بيحتاج نص كوباية مية، فأنا عشان هاخد كيلو إلا ربع هحتاج نص كوباية مية وربع كوباية مية يبقوا كوباية إلا ربع. التورتة دي أنا هعملها على مرتين، يعني الكيكة دي أنا هعمل منها تاني كيكة تانية، فهعمل 9 بيضات مع كوباية إلا ربع و9 بيضات مع كوباية إلا ربع. يعني معنى ان انتوا عايزين مثلا تعملوا تورتة بحجم مقاس 32 هتحتاجوا تشتروا كيلو ونص سبونج جاهز من عند اي محل مستلزمات حلواني، بيبيعوا خلطات السبونج الجاهزة، سبونج فانيليا او سبونج شوكولات على حسب الطعم اللي انتوا عايزينه. ميزة السبونج الجاهز ان الخطوات بتاعته هي خطوة واحدة وهيتضرب كله مع بعضه، مش هحتاج افصل صفار عن بياض ولا اقعد اعمل خطوات كتير، هي كلها كده هتتضرب مع بعض. تعالوا نشوف الطريقة. هنستخدم عجانة او هنستخدم مضرب كهرباء. المكونات كلها هنحطها في بولة واحدة او في بولة العجانة. هنحط كوباية الا ربع الميكس بتاع السبونج، الكيلو الا ربع سوري، وهنحط كوباية الا ربع مية والتسع بيضات، وبحط نص معلقة صغيرة من الخل عشان خاطر اتأكد ان البيض مش هيعمل اي ريحة. مش هضرب الميكس بالفانيليا الاول، يعني انا هستنى هضرب شوية وبعد كده هضيف الفانيليا عشان تحتفظ بريحتها، الريحة مع الخفق ما تروحش بتاعة الفانيليا. بعد ما بحط المكونات بتاعتي هبدأ أضرب على سرعة قليلة الأول. لو أنا بضرب بمضرب كهرباء يبقى هشتغل على أقل سرعة لحد ما المكونات تختلط ببعضها، وبعد كده أبدأ أزود السرعة بتاعتنا تدريجيا. فأنا دلوقتي أهو مشغلة على أقل حاجة، ولما هلاقي إن المكونات بدأت تختلط ببعض هبدأ أعلي السرعة واحدة واحدة لحد ما هوصل للماكس اللي هو أعلى سرعة. في حالة ان انا بضرب بمضرب كهرباء هحتاج ان انا افضل اخفق المزيج بتاعي لمدة تلت ساعة متواصلة، يعني على الاقل ربع ساعة مش اقل من كده، عشان خاطر الكيكة لما تدخل الفرن تفضل محتفظة بالقوام بتاعها، يعني تنفش وتفضل نافشة ما تهبطش مني. فلازم ان انا اخفق الميكس ده كويس جدا. ميزة الطريقة دي ان انا مش هحتاج بعد كده ان انا اضيف يعني اضرب البيض والسكر وبعدين اضيف الدقيق فابدأ اقلب، يعني دي بتنجزنا في الوقت وفي في الاسهل في الطريقة. هبدأ اضيف دلوقتي لما سرعت السرعة بتاعتي الفانيليا. بحط على الميكس ده 3 معالق صغيرة فانيليا، يعني تقريبا بحط معلقة صغيرة فانيليا لكل 3 بيضات، يعني كل ربع كيلو ميكس سبونج بحط له معلقة صغيرة من الفانيليا. لو انا بضرب بالعجان الكهرباء فانا هضرب لمدة 10 دقايق بس مش لمدة تلت ساعة، لان السرعة بتاعة العجانة بتكون طبعا اعلى. زي ما انتوا شايفين ان الخليط بتاع الكيك بتاعي على ارتفع اهو نفشت. نخلي بالنا ان احنا لازم قبل ما نشتغل في الخليط بتاع الكيك نكون مسخنين الفرن بتاعنا عشان خاطر عبال ما نخلص يكون خلاص الفرن وصلت لدرجة الحرارة اللي احنا عايزينها. انا دلوقتي بخفق على الماكس اهو وهسيبها 10 دقايق لحد ما تخلص وتبقى كده تمام. طبعا بطنت الصينية بتاعتي عادي بالخليط بتاع الزبدة والدقيق، وبحب احط في القاع بتاع الصينية ورق زبدة على قد الحجم بتاع الصينية عشان خاطر تبقى سهلة وانا بطلعها. دلوقتي هحط الخليط بتاعي في الصينية. طبعا انا سخنت الفرن على درجة حرارة 180 درجة. مهم جدا ان احنا نكون مسخنين الفرن من قبل ما نبدأ في الكيكة عشان عبال ما نخلصها تكون الفرن وصلت لدرجة الحرارة اللي احنا عاوزينها. بعد ما بنزل الخليط هبدأ ان انا اهز الصينية كده، يعني احركها
اخبطها بالراحة عشان خاطر الفقاعات بتاعة الهواء اللي باينة على الوش دي انا عايزاها تطلع، عشان خاطر الصينية تكون كلها سوا واحد، يعني لما تيجي تستوي ملاقيش عندي حتة عالية وحتة قليلة واطية. الصينية هتقعد معايا في الفرن حوالي نص ساعة. قبل نص ساعة مش هفتح عليها الفرن نهائي عشان خاطر ما يدخلهاش هوا. النص ساعة دي بالنسبة للحجم ده، يعني أنا مثلا لما بعمل كميات قليلة، لما بعمل صينية صغيرة بتكون مقاس 24 مثلا، فهي أقصى حاجة تلت ساعة بتكون في الفرن استوت وبقت تمام. لكن بالنسبة لحجم 32 ده هي بتقعد نص ساعة بالظبط. بعد كده بقدر أفتح عليها وأختبرها بإن أنا بحط توثبيك في النص كده، خلة أسنان، بشوف بيها لو طلعت نظيفة يبقى هي كده تمام استوت. لو ما طلعتش، لو طلع فيها أي مزيج من الكيك يبقى هي كده لسه محتاجة تقعد شوية كمان. لما باجي أطلع الصينية من الفرن بحب دايما ان انا احط حاجة على الرخامة الاول تعلي الصينية عن الرخامة، عشان خاطر الهواء يدخل من تحت الصينية ويبدأ ان الصينية تبرد من كل الجهات. يعني ما بحطش الصينية على الرخامة مباشرة. لو عندنا بقى شبكة تهوية، عندنا أي حاجة من الحاجات اللي احنا بنحطها تحت الصواني عشان خاطر السخونية بنحطها وبنطلع الصينية عليها. هي دلوقتي كده الكيكة استوت معايا زي ما احنا شايفين كلها سوا واحد، علت وبقت جميلة اهي وملت الصينية. ولما تبرد مش هتخفس، ما تقلقوش، يعني الخفسة بتاعتها بتكون بسيطة جدا، لكن مش اللي هي بقى بتهبط ونلاقيها زي الحاجات الحلوة دي اللي احنا بنشوفها. دي ميزة الميكس الجاهز، ان هو كل مرة هيطلع لك الكيكة زي زي ما هي، مفيش مرة هتطلع عالية ومرة هتطلع مش عالية. مهم بس ان المكونات بتاعتك تكون بدرجة حرارة الغرفة، ما يكونش في عندنا البيض ساقع، ما تكونش المية سخنة، المية اللي انا بحطها مية عادية خالص، ولا سخنة ولا ساقعة. لو اتبعتي كل الخطوات دي بالظبط ودرجة الحرارة بتاعة الفرن مظبوطة، هتلاقي ان النتيجة ثابتة كل مرة، والكيكة طعمها من جوه بيبقى زي بتاعة الكيكة الجاهزة او التورتات الجاهزة بالظبط، ما بيبقاش فيها القوام بتاع الكيكة البيتي دي. يعني مجرد ما انت هتعمليها هتكتشفي ان انت كده خلاص عملتي تورتة بره. لازم اخد بالي ان التورتة لما الكيكة لما تطلع من الفرن ما تطلعش على تيار هواء، لا شباك مفتوح في الشتاء ولا مروحة. بعد ما بتبرد تماما بسيبها حوالي ربع ساعة او تلت ساعة تبرد. زي ما انتوا شايفين اهي لسه مالية الصينية ما حصلهاش حاجة. هبدأ ان انا بسباتيولا رفيعة اسلك الجناب، اتأكد بس ان ان مفيش اي حتة في الجنب لازقة، عشان خاطر لما اقلبها مفيش حاجة منها تتقطع. بالراحة كده بسلكها، هي اوريدي بتبقى يعني شبه مفصولة عشان انا دهنة الصينية اصلا، بس يعني زيادة احتياط ان انا بتأكد ان هي تمام مفيش اي حتة فيها لازقة. اوكي، بعد ما خلاص كده اتأكدت بروح جايبة صينية تكون تقريبا مقاسها او طبق او سيرفيس، يعني whatever انتي عندك عشان خاطر هنقلب عليه الكيكة وتكمل ان هي تبرد من الجزء اللي فوق. بعد كده بدخلها التلاجة. ويستحسن ان انا مقسمهاش في نفس اليوم، يعني استنى لتاني يوم عشان اقسم الكيك. انا دلوقتي اهو قلبتها وهشيل الورقة الزبدة دي اللي هي من تحت، وهسيبها تكمل ان هي تبرد تماما. بعد كده بغلفها بكلينج فيل وبدخلها التلاجة ابيتها، يستحسن يعني ان هي تبات، او ان انا مثلا هعملها الصبح وهقسمها بالليل. المهم بس تكون الكيكة ساقعة لما اجي اقطعها عشان ما تتفرفتش مني وتتقطع وتتبهدل. الخطوات دي لو حافظتوا عليها هتلاقوا ان الكيكة معاكوا طالعة ناجحة بكل سهولة، مفيهاش اي مشاكل، وهتلاقوا ان الموضوع بسيط. انا هقسمها على 2 وهعمل منها كيكة تانية، فهيكون عندي 4 طبقات من الكيك، هتعملي تورتة عالية جدا. دلوقتي بعد ما سقعنا الكيكة كويس في التلاجة، هجيب بورد او صينية او whatever بقى الحاجة اللي احنا هنجيبها، تكون مقاسها اكبر من مقاس الكيكة، ضروري ان هي تكون مقاسها اكبر بحبة حلوين يعني. تمام، انا بحب افرش عليها كده مفرش من اللي هما بيتفرشوا على السفرة دول، اللي بيبقوا استخدام مرة واحدة. بقطع منه جزء وبغطي البورد اللي انا هشتغل عليها عشان خاطر اتجنب بقى الفرافيت اللي هتملالي الدنيا، بحيث ان انا بعد كده بروح لما المفرش ورميه على طول، ما بيبقاش عندي الدنيا اتبهدلت قوي.
تمام. دلوقتي انا عشان اقطع الكيكة محتاجة حاجة من الاتنين، يا اما المنشار بتاع الكيك بتاع تقطيع الكيك، او السكينة المنشار، او سكينة كبيرة، بس هو يستحسن يعني يا اما المنشار بتاع الكيك او سكينة منشار. احاول ان انا اقف بالسكينة عند نص الكيكة بالظبط، وابدأ بالراحة كده ان انا اعمل علامة بالسكينة، ادخل كده واحدة واحدة بالراحة، وافضل ماشية على خط واحد، احاول ان ايدي ولا تنزل ولا تطلع، يعني القطعة بتاعتي تكون في نفس الخط. تمام. وابدأ الف الصينية اللي في ايدي. لو انا قدرت ان انا يعني احطها على حاجة عالية وتبقى زي التيرن تيبل دي كده، زي القاعدة الدوارة، تمام. لو انا مفيش امكانية ان انا احطها على حاجة عالية واخلي الصينية اللي انا بقطع عليها تلف، فانا ممكن ان انا بس هحدد، افضل انا الف بايدي الصينية واحدد القطعة مكانها فين بالظبط، وهكملها بطريقة هقولكوا عليها دلوقتي. انا دلوقتي هفضل الف الصينية لحد ما خلاص الاقي ان السكينة وصلت لكل حتة في الكيكة وقطعتها الطرفين عن بعض على نفس المستوى، على قد ما نقدر ان هي تكون على نفس المستوى. طبعا ميزة المنشار ان هو بيسهل الموضوع ده خالص، بس انا تعمدت ان انا اعملها النهاردة بالسكينة عشان اوريكم ان هي سهلة، وممكن نعملها بسكينة عادية، مش لازم يكون عندنا ادوات متخصصة قوي يعني عشان نعمل تورتة، ممكن عادي بالحاجة اللي موجودة عندنا في البيت يعني. فانا كده اهو خلاص فصلت الاتنين عن بعض. لو انا بقى مش هعرف اعملها بالسكينة مظبوط، هبدأ ان انا ادخل فتلة من اول الكيكة لاخرها زي ما انتوا شايفين كده اهو، وهبدأ ان انا افصل الطبقتين عن بعض بالفتلة دي، بحيث ان هي ما تخليش الطبقتين يبقى فيه قطع في النص، مثلا يجي في حتة تتخرم الطبقة ولا حاجة. الفتلة دي هتكون للمبتدئين اسهل يعني من السكينة. كده انا خلاص عندي الكيكة بقت طبقتين، وهجيب الكيكة التانية واقطعها، هيبقوا عندي 4 طبقات. ادي ال4 طبقات. انا التورتة النهاردة هعملها ب3 طبقات بس، لو حابين تعملوها بال4 طبقات عادي هتعملوا الحشو بين كل طبقة والتانية، هيبقى عندكم 3 طبقات من الحشو و4 طبقات من الكيك، بتبقى تورتة عالية جدا وبيبقى شكلها تحفة. كده احنا خلصنا الجزء الاول، والجزء الجاي ان شاء الله هنشوف فيه بقية الخطوات، هنعرف ازاي نحشي التورتة، وازاي نعمل التقفيل بتاعها اللي هو قبل عجينة السكر، ازاي نعمل الديكورات اللي هنحطها على الكيك، والتركات اللي تخلي معانا الكيكة متماسكة وشكلها زي الجاهز بالظبط. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديدة، وإن شاء الله أشوفكم في الجزء التاني.